السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم فيديو جديد على هاد الوصفه السحريه. بعد ما راجلي كانت عنده واحد الكحه اللي هي ناشفه وكانت غتجيفو، درت له هاد الوصفه ومجربه انا والزوج ديالي. اقسم لكم يمينا لا درتها بالليل وصباح بخير في الصباح، بلا دواء بلا والو وبلا، ما هيش مكلفه ولكن صحيه. كتعرفوا المنافع ديال حبه الشيط، وكتعرفوا المنافع ديال البصله البلديه الحمراء، وكتعرفوا المنافع ديال الحبه السوداء والمنافع ديال البيض. فكل هاد المكونات تجانسوا وتخلطتهم لكم في هاد الوصفه. جربوها وتبعوا معايا واكيد غتدعيوا معايا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم فيديو جديد، ماشي وصفة ديال الطبخ أو الحلويات. وصفة هي وصفة سحرية وجميلة بزاف، غتعجبكم بزاف لأنني جربتها أنا والزوج ديالي. وصفة ضد السعال أو نزلة برد. هاد الوصفة غنحتاجو ليها لواحد الكاس كبير ديال الحليب، 3 البيضات، واحد المعلقة ديال هذا حبة شيط، ومعلقة ديال السانوج، وهاد البصلة اللي هي بصله بلديه حمراء. غادي نصوب هاد البصله ونرجع لكم. كيف ما كتلاحظوا شديت هنا البصله حكيتها، وهنا عندي حبه شادره. كتعرفوا الفوائد ديالو راه مزيان بزاف بزاف للصحه، للبرد، بزاف د الحوايج مفيد. هاد الحبه هاد حبه شاد، وهاد الشانوج تا هو راه مفيد. هاد الحبه السوداء. هاد الوصفه راه هي طبيعيه 100%. جربت بزاف د الحوايج لهاد نزله البرد اللي كانت مريت بها، ولكن بهاد الوصفه هي اللي فادتني بزاف، وبغيت كل واحد يستافد منها. كنعمل هنا الحليب مع البصله، وكنضيف ليه كيف ما شفتوا حبه شاد، ونضيف ليه الحبه السوداء، وغنعملهم فوق النار. كيف ما كتلاحظوا شديت هنا البصله حكيتها، وهنا عندي حبه شادره. كتعرفوا الفوائد ديالو راه مزيان بزاف بزاف للصحه، للبرد، بزاف د الحوايج مفيد. هاد الحبه هاد حبه شاد، وهاد الشانوج تا هو راه مفيد. هاد الحبه السوداء. هاد الوصفه راه هي طبيعيه 100%. جربت بزاف د الحوايج لهاد نزله البرد اللي كانت مريت بها، ولكن بهاد الوصفه هي اللي فادتني بزاف، وبغيت كل واحد يستافد منها. كنعمل هنا الحليب مع البصله، وكنضيف ليه كيف ما شفتوا حبه شاد، ونضيف ليه الحبه السوداء، وغنعملهم فوق النار. كيف ما كتشوفوا عملت هنا الحليب والحبه السوداء وحبه شاد فوق النار، ونخليهم حتى يبدا يغلى الحليب. عاد نضيف ليهم البيض. غادي نضيف واحد القريصه الملح، وغنضيف البيض. البيض مع الحليب راه دابا فاضلينا، ما نخلوش البيض بزاف، غير نحسو بداك البيض اندمج مع الحليب، ما بقاش بين خضر صافي، ونطفيو عليه. هاد الوصفه راه جميله جميله بزاف وصحيه ومفيده للجسم ديالنا، خصوصا للناس اللي عندهم نزلات برد وكيديروا ديك السعال اللي كتكون هكا ناشفه، كتحسوا فيه بدا تيتقال صافي نطفي. نبقاو نحركو حتى نحسو به
راه بدا يعقد. صافي نطفيو بارك. صافي دابا غنطفيو. طفيت عليه حيت لا قبالاش لا خليتوه بحال هكا بزاف كيولي الماء طالع الفوق والبيض هابط لتحت. خاص الحليب يشرب فيه هذاك البيض ويبقى بحال هكا متماسك. شفتوا ما كتحسوش بالماء طالع الفوق. هذه هي الوصفه. بعد ما نضجات ليا الوصفه الجميله اللي غتعجبكم وراها مجربه بلا ما نبقى نعيد مجربه. الا بغيتي صحتك، الا كنتي مريض بلا ما تخسر فلوسك، الا كنتي فيك الكحه، فيك كتحس بعظامك باردين، كتحس بانك كترتجف كيف ما انا وقع ليا. انا عندي واحد الفيروس، الا مشى تضربني البرد ما نقدرش نصح دغيا وعييت من الدواء. فهاد الوصفه خدمات ليا، صدقوني انا خدمات ليا. كي جربتها نحمد الله. هاد الخطره ما شدش فيا البرد بزاف. بهاد الوصفه غادي تصدقوني غادي تستغربوا. غتشربوها في الليل غتصحوا في الصباح. ما يمكنش نكون واحد الكلمه وغدا غصبح لي كومونتير يكونوا ما مزيانينش. والله هاد الوصفه انا بغيت الناس تا هما يديروها كيف ما انا درتها وانا مريضه. وافقتني انه الزوج ديالي عنده ديك الكحبه الناشفه وكانت غتجيفو. جبتها لكم تنتوما باش تستافدوا منها. ومعاها واحد الحل اخر. كيف هادي انتم تتشوفوا كيف تجي، راها غزاله وصحيه وجميله وكل شيء اللي فيها منافع اللي غتفيد للصحه ديالنا. وعندنا هاد الثومه حتى هي كديروها على شكل حبيبات بحال غتشربي شي حبه ديال شي كينه بحال هادي. اختي ولا خويا اللي كتشوفوا فيا صدقوني ملي تبغي تنعس غتشد بحال هكا غير هاد شويه هذا ديال الثومه غتشربوا مع اتاي يكون شويه دافي. شربوا ونعس. وبغيتي تعمل هادي وهادي حتى هي الا ما كانش عندك القدره انك تعمل هادي كامله جرب هاد الثومه وتفكروني. وغنتسنى لي كومونتير ديالكم مجربين. كي كتشرب الثومه كتحس بالصدر ديالك سخن بزاف. واحسن لو كان عندك واحد شويه ديال زيت العود وتزيد معاه واحد المعلقه تاع زيت العود وتمشي تنعس. ما تبقاش تدور، تمشي تنعس وتغطى. كون متاكد انك تحس بواحد الراحه غدا وغدعي معايا. جربوا هاد الوصفه السحريه الجميله اللي هي بسيطه ولكن المفعول ديالها راه جميل بزاف. وغتحس بانك وليتي بخير وعلى خير. والى فيديو اخر ان شاء الله. قناه كل ما يخصك سيدتي كتمنى لكم كل خير. ما تنسوش تابوناو في لاشين باش يبقى يوصلكم كل جديد. بسلام عليكم.